بابول بابول. Je sais pas. باهيم ما بغى يطر عندي. صباح الخير، شنو لاباس؟ كلشي بخير الحمد لله. اش كيفكم اليوم؟ نتمنى تكون اموركم زينة وبخير وعلى خير، ومرحبا بكم معايا في فيديو جديد، فيديو قناة حليمة ارت. نتمنى فيديوهات يكونوا ينالوا اعجابكم ويفوجوا عليكم ونعتوا لكم بلايص جداد اللي ممكن تزوروهم وتكونوا كتستمتعوا بوقتكم معنا وتكتشفوا معنا بلايص اللي حتى انا كنت نشوفهم غير في اليوتيوب ونقول تمنيت نمشي لهون، تمنيت نمشي لهي، حتى الحمد لله كتب الله ومشيت زرت بعض الاماكن، ومازال اماكن ثانية ان شاء الله في امنيتي نحققهم ونشاركهم معكم وتشدوا فكرة على الاثمنه وعلى les activités اللي كاينين في كل دشره مشيناها. المهم مرحبا بكم معايا في الفيديو. الا كنتوا اول مرة تزوروا قناتي ما تنساو تدعموني ب les likes وب les commentaires وتشاركوا في القناة ب subscribe ولا abonner على الزر الاحمر. ومرحبا بكم الا كنتوا جداد ولا قدام، وندي بكم. Ouais, voilà, moi là je vais à Barcelone. Et, C'est la route de on va Barcelone. faire, les magasins sur Barcelone. Ah, c'est la route de Barcelone. On a 1 heure de Barcelone. Vas-y. Voilà. Et voilà. جبتكم في بحال داك la Vallée Village فين ديتكم واحد النهار في فرنسا حدا ديزني. La Vallée Village واحد المرة غير ça fait pas longtemps ديتكم، صدرتكم فيه، فين les marques الكبار. المهم هو اللي غندخلو له دريك في اسبانيا. et c'est هذا هو، نوري لكم من بعد الا بانت لي شي حاجة نشاركها معكم ان شاء الله. Je sais pas comment ça s'appelle. Roca Village. Ah oui. نقد نفيلمي تناض لك ديال التومي. تومي تونجيا. oui ب 30 اورو، ولكن دابا صافي كمل ال solde ديالك. oui. ما غاديش نلقاهم بالثمن اللي لقيناهم داك النهار. الله يعلم شو سعره. كنا جبرناهم 30 اورو في La Vallée Village ديال فرنسا وشدوا منهم، ولكن انا ما شديت منهم. ملي رجع ياسين واحد النهار ثاني باش يجيبهم معاه جبرهم، طاروا ما تلاو كاينين. انا صراحة بواحد الثمن اللي ما مستحيل تجبرهم به، وصبارين وماركه زوينة. حابطي كانوا نعايل مع الملاح. بانوا في les commentaires، قولوا لي كل وحده فيكم واش عجبها هذا الشيء، الاحمر ولا الكحل ولا الابيض. نوريكم الاثمنه في اسبانيا بشحال. زوين هذا. شوف le prix. هذا ما قدرت نجبر له الثمن. زوين. هذا الصغير. زوين هذا الصراحة. خيكون صورة. نوريمان. La première. هاد ال sac هاد مالا. ولا ma gauche. من العالم الأطفال وجا شوفوا هاد المزيون هما تيغرف، ولكن غاليين حوايج تلك الصغار هنايا ما غلاهم. اي شي البيصات يهبلوا يحمقوا. شو هاد الوان. Je l'enlève ou? Allez, viens, mon petit peu. Allez, viens. Attends, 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 le voir. Ça va, ça va. والله اللي ما وانا الكاميرا كتكبرهم قباله، والله ماما صغيرين، sont trop mignons. والله زين عندي ندور في حوايج تلك الصغار واخا ماني شاريه ليه. غنشوفوا هادي اش مازال فيها صنادل. Ah, y a pas. دخلتي؟ اه dommage، هذوك اللي نعت لكم هذه هي ما قالتهم. Non, on est arrivé à l'heure, c'est ça. Ce magasin, j'ai un mais impossible, ils ont passé ça. هذوك النعايل marron كانوا ب 30 اورو، زعما الناس طيروهم، كانوا يتقالعوهم، ماشي يتقالعوا بهذاك المفهوم. هنا حتى شوية كي واحد كيحترم الثاني الا كان كيقيس ولا كيهز غارو كان كملوا عندهم، زعما بهم داروا لهم واحد الثمن اللي غير اللي ما بغى يشريهم. أوه، شنو زوين محل ديال les parfums، عندي des produits منها ريحتهم خطيرة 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 خطيره. اي شي شديته في هاد ال magasin ما تندموا عليه، كتبقى ريحته يا سلام. اي produit، gel douche، معطر ديال البيت، بارفان، واعرين واعرين في هاد ال magasin. تنحاني حميتي تجرب شي واش قدها ولا ما قدها، وصراحة وقت الصوب كتقدروا تطيحوا على شي هميزات اللي ماركة زوينة وفي نفس الوقت في متناول الجميع، ثمن مناسب جدا. Trop mignon هنايا. الذهبي زوين. J'aime bien cette bague. Elle est belle. T'as vu? Ouais. Mon gros, on dirait pas, il est serré. محل برشلونة. اللي برصاوي يخلي لي commentaire لتحت الفيديو. انا بعدا راني ماني برصاوية وماني ريالية، نقولها لكم من هنا. شو واحدة فيهم. جولتنا في لاروكا فيلاج كملت. نتمنى تنال اعجابكم، ولكن الفيديو مازال ما كمل، خليكم معنا ما تمشوا فين، لانه مازال نمشيو نلودو وين نسكتو الجوع، شي بلاصة تعود حلال وصافي. وفي الاخير مشينا لماكدو. ماكدو هو اللي عطا الله، هو اللي فيه Filet-O-Fish ديال الحوت، حلال. كنشوف سبحان الله الكتبة مختلفة على الفرنسية بشكل. صباح الخير في نهار جديد. المهم هذا الفيديو اللي يعد vlog ديال يومين، اللي هو البارح تصدرنا في لاروكا فيلاج، واليوم اللي نخطي معكم وقت حدو في la piscine. قررنا ما نقيسو حتى شي بلد، نقدو نقيسو البحر من بعد، الله اعلم، مازال ما عرفتش ليه قرروا يعدلوا اليوم. المهم خليكم معنا في la piscine هذا النهار ولين نستمتعوا بوقتنا شوي. شديت له لقطة زوينة صراحة، ولين نشوف دريك هو كانوا لي قد يصورني نفس الشيء ولا لا. خليكم معنا. C'est bien. She's waiting for بالنسبة على الكرا اللي قلت لكم لين نتكلم لكم عنه من بعد ونعطيكم معلومات عن الكراء هنا كانوا رخيص ولا غالي. فالكرا في اسبانيا بالنسبة للفيلات اللي بحال هاك ما كيفوتوا تقريبا 3000 اورو، 3000 اورو ولا 2000 وشي حاجه، 2500، 1000 et quelques، تقدروا تجبروا حتى 1000 اورو شي حاجه. وبطبيعة الحال ملي كتكونوا هذا عائلة كبيره، خوت، صحاب، هذا عائلة بافرادها كاملين، فكلشي كيتعاون، كل واحد كيحط واحد الحصة وكتطلع رخيصة رخيصة لواحد الدرجة ما تصوروها. الا كنتو عائلة كبيرة ولا صحاب ولا groupe ولا اي شيء مجتمعين وباغيين دوزو عطله مجموعين ومتفاهمين، فخاصكم تلودوا في les sites. كاينين بزاف ديال les sites كينعتوا الديور الكرا وتصاورهم ويصوروهم لك من برا ومن الداخل وكلشي ويتكلموا لك عن الثمن، فتقدروا تجبروهم حتى فايتين 3000 اورو، ولكن الحد الادنى بالنسبة لي انايا 3000 اورو من العائلة كبيره، وهذه كانت غير 2000 شي حاجة وتقدروا تجبروها حتى 1000 شي حاجه. وبالنسبة للديور فارخص بكثير من الفيلات، تجبروهم ملاحقين حتى 1000 اورو. وملي كنتو عائلة كيف قلت لكم راه كتطلع لكم القضية رخيصة قباله قباله قباله، فقط خاص تعاونوا عليها وغتطلع لكم رخيصة وما فيها باس الواحد يدوز وقت زوين ويفوج من بعد داك الضغط وال stress ديال الخدمة وداك الاكتئاب اللي فوقت البرد وشحال من مثلا. غبت عنهم شوي، مشيت دوشت وبدلت لباسي، جيت جبرت انايا دايرة لهم حصة ديال الرياضة في الماء. هذا الرقص في الماء، عايدة رياضة اصلا، وقاعدة تدير الحركات ويديروا بحالها، اللي دارت يعدلوه معاها. ضحكتني زوينة وخدمين الباف على الجهد، ولكن هاد الاغنية الخدامة ما نقدر نسمعها لكم بها فيها ال copyright. Lacto, todos los bloques en Paraguay, picante, calentón, matón, cógelo, batón, te quito, con darle un botón, ratón, salto de la vía, traicionaste por dinero. Yo te presenté la bonita, volviste igual. Tú no estás mirando por los gustos, lo botamos. La leche, la sport في الماء. te matamos. La maleta y los bultos, llénalo de cuarto, llénalo de cuarto, llénalo de cuarto, الي نايا llénalo de cuarto, llénalo de cuarto, llénalo de cuarto. La maleta y los bultos, llénalo de cuarto, llénalo de cuarto, llénalo de cuarto. La maleta y los bultos, llénalo de cuarto, llénalo de cuarto, llénalo de cuarto. Ruleta en una camioneta, recogimos la vaina que llegó la avioneta. Andamos ruleta en una camioneta, recogimos la vaina que llegó la avioneta. Coronao, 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 cao, cao, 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 coronao, coronao, se lo meto por del lado. كورونا كورونا. And I'm out, and I'm out, out, out. With the hoes down south now, don't eat out. Malibu beach house, no tusi, no tusi, she bad and she bougie. La maleta y los bultos, llénalo de cuarto, llénalo de cuarto, llénalo de cuarto. عارفة عنه ياسر من الناس يعرفوا حليمة، يعرفوا عن حليمة معمرها رقصت، jamais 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 شافوا حليمة ترقص ولا يتصدموا في هذا الفيديو. يعني صراحة دخلت وسط العائلة ديال ياسين وعدت واحدة منهم، كاملهم يرقصوا من كبير لصغير ما شاء الله عليهم، فتعلمت. قال لك من عاشر قوما 40 يوما صار منهم، هو لا ندخل عائلته بمعنى الكلمة ولا نبرق منها. ما عندنا شي نوع. O som tá bom, o som tá. Eu toco pra você, vem cá pra mim. Não vem sozinha. O som tá bom, o som tá. Allez, viens dans ça, petite tata.